السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الشريط السادس المتعلق بالجرافيك اون اكسل 2016 غادي نتطرق الى لي جرافيك كونسيكتور او اللي كيتسموا ايضا لي كامونبير نسبة الى القرص ديال الفرماج، يعني الفرماج اللي كيستعمل في اوروبا. ملي كنقسموا هاد الفرماج كنقسموه سو فورم دو سيكتور. هنا منين جا هاد لو نون ديال لي كامونبير. هاد لي graphiques on les utilise pour montrer des proportions d'un tout، باش نبينو اذا النسب ديال واحد الكل، نسب بعض الاشياء بالنسبة للكل. On l'utilise donc quand le total des nombres est égal à 100%. وفي نفس الوقت quand le graphique ne contient que quelques secteurs. علاش؟ لأن parce que un grand nombre de secteurs complique l'estimation des angles. هنا بالنسبة للوي humain كيكون عندها دي difficultés باش تميز يعني لي بتي زونغل، يعني لي سيكتورز اللي هما كيكون عندهم لونغل ديالهم صغيور. هذاك لونغل الا عندنا بزاف ديال سميتو كيكون ديفيسيل بور لوي هيومان باش دير ليستيماسيون اكزاكت. هنا جو بارل دو ليستيماسيون اكزاكت، لان الهدف من لي غرافيك هو لا فيزواليزاسيون دو دوني، ولكن خص تكون لا فيزواليزاسيون وخص تكون القراءه ديالهم تكون اكزاكت، تكون غيال، تكون اكزاكت. سينو سا سير ريان. الوغ كاين واحد لو دومين سيونتيفيك اللي كيتسمى داتا فيزواليزاسيون، اللي كيهتم بقضيه ديال تحويل المعطيات الى رسومات، خصوصا في المجال ديال الاستاتيستيك، يعني في مجال الاستاتيستيك او في مجالات مختلفه اللي يعني تهتم بقضيه ديال تحويل معطيات الى مبيانات. في هذه القضيه ديال التحويل ما خاص il ne faut pas que l'information se perd. خاص يكون عندنا ان جرافيك اكزاكت، يعني اللي كيبين اللي qui représente vraiment de façon exacte les données que nous avons sous forme de tableau. alors هاد الناس المهتمين بهذا المجال ديال data visualisation كينصحوا de ne pas trop utiliser هاد لي graphiques كونسيكتور، خصوصا اذا تعلق الامر بواحد واحد المتخصصين. يعني الا بغينا نصاوبوا دي جرافيك باش نشرحوا ولا باش سميتو المتخصصين في لو دومين سيونتيفيك، هما ما كيقبلوش لي graphiques اون سيكتور. علاش؟ كما قلنا بان لوي ne peut pas estimer correctement la différence entre les secteurs d'un graphique en secteur. ثم عندنا مسألة ديال لا 3D أيضا هنا، لأنني أريد أن أتناول في هاد لا فيديو دي سيكتور 3D، ثم لي بار دو سيكتور، ثم لي سيكتور اون انو. وبديت بهاد لي سيكتور اون 3D غير باش نبين لكم بأنه بون on fait des joulets si vous voulez entre guillemets ولا دي بو، لان حنا مساله بو ما بغيتش نستعملها، بغيت نستعمل دي جولي graphique en 3D mais ça peut tromper les gens. on peut les utiliser même، يعني كاين الناس اللي كيستعملوا pour tromper les gens في بعض الامور. قلنا هاد لي جرافيك كيتستعملوا بزاف غير الى تعلق الامر باللو غران بوبليك، يعني بواحد بشريحه كبيره من المجتمع اللي ماشي متخصصه. وهنا كيتستعملوا لذلك كيتستعملوا بزاف في الجرائد ولا في الصحف ولا في الاخبار، وكيكون الهدف هو اقناع هذا الجمهور، اقناع هاد الناس بشيء من سميتو مثلا في الانتخابات او في الامور اللي كتعلق بالاقتصاد والمال
يعني فالهدف هو الإقناع، وبالتالي لو بوبليك ما كيفرقش بين هذا وهذا. وسهل مثلا باش الواحد يقرا هاد ان غرافيك اون سيكتور، ولكن كيقرا دون فاسون ايرونيك او جينيرال. دونك بالنسبه لكم نتوما سي فو فولي يوتيليزي هاد لي غرافيك il faut se méfier، خصوصا في سميتو في لي ميموار ديالكم. حتى الا بغيتو تستعملوا لي غرافيك سيكتور ايفيتي لي سيكتور 3 دي. علاش؟ لان بالنسبه ل 3 دي ايضا هنا كاين مشكل اخر. شنو كنديروا بالنسبه ل 3 دي؟ كناخذوا ان اوبجي ريال تنحاولوا نرسموه اللي هو كيكون في 3 ديمونسيون، كنحاولوا نرسموه في ان بلون 2 دي، يعني في واحد في لا 2 دي، يعني في واحد ليسباس 2 دي، يعني في واحد الورقه ولا في ليكرون اكسيتيرا. وهنا سيكون صعيب بالنسبه للأوي. هنا لا تكنيك اللي كنستعملو في الرسم ديال 3 دي كنستعملو سكون ابيل لا بيرسبكتيف شوفاليير. لا بيرسبكتيف شوفاليير هنا المتخصصين، ما عرفت ربما بينكم الناس اللي قراو شويه في هذا المجال. لا بيرسبكتيف شوفاليير هنا ما كنحترموش مثلا لي ميزور عاديه، يعني ملي كيكون عندنا واحد لونغل كنستعملو اون ميزور، ملي كيكون الى اخره، يعني كنستعملو دي ميزور سميتو. بالنسبه للوي on peut facilement tromper l'œil humain بهاد المساله ديال 3 دي، او على الاقل ان الانسان غير متخصص ما يقدرش يفرق، ما يقدرش يدير اون استيماسيون ديالها. علاش؟ الهدف دائما هو فيزواليزي لي دوني، ولكن il faut لي lorsqu'on lit un graphique خص نقراوه correctement sinon ça sert à rien. دونك هذه مقدمه. ثم اذا الا بغينا نرسمو ان جرافيك، هنا اخترت واحد طابلو صغير تري سامبل اللي دائما مع شركات اللي توزع مثلا مجموعه من الجرائد وعندها زباين 3، وهنا غادي اون فا سانتيريسي لو شيفر دافير ديالها، يعني الرقم المالي ديالها اللي دارت مع هاد الزبناء. دونك بوغ تراسي لو غرافيك سي سامبل، انسيري غرافيك، ثم كناخدو هاد لو بوطون ديال لي غرافيك اون سيكتور. دونك هنا السيكتور 3 دي اي فوالا سي في. ثم ايضا هنايا الهدف ديالي دائما من كل تيب دو غرافيك اللي كنرسم باش نزيد واحد المساله من المسائل باش نحاول نحيط، يعني احاول ان احيط تقريبا بكل ما يتعلق بلي غرافيك، خصوصا في لي ميزون فورم ديالهم. لي ميزون فورم بالعربيه ضابط ولا ما عرفت شنو غادي نسميها بالعربيه، يعني لي زوبسيون دو ميزون فورم. ce type de graphique لاحظوا بان les éléments du graphique sont les 3 éléments اللي كاينين هنا. غادي نزيد le dernier هو les étiquettes. Vous voyez que les étiquettes هنا sont en nombre. Je vais essayer de les mettre en pourcentage sans les calculer، يعني ممكن ندير نحسب les pourcentages directement، ولكن الاكسل كيهمني من هذه المساله pour afficher les pourcentages اللي انا ديجا ليكسل حسبهم عنده. alors je vais passer par les étiquettes وندير هنا option autre option. هاد ملي كندير هاد autre option لاحظوا ان راه فين ما درت راه كنلقى autre option في اي اليمون ديال اي غرافيك، ماشي غير فقط هاد الغرافيك، جميع لي غرافيك اللي شفنا ديما هاد لافليش راه كيكون في الاخر ديالها autre option. هذه طريقة أخرى pour afficher le volet format. Le volet format. Là, le volet format, pour l'afficher, on clique sur un élément parmi les éléments ديال le graphique. أو هنايا كطريقة أخرى جديدة هو أنه lorsque vous cliquez يعني في هاد plus وكتمشيو واحد l'élément, vous avez cette flèche là et enfin vous avez autre option et autre option affiche donc le volet ديال
ديال لو فورما، وفي نفس الوقت كيمشي مباشره ليليمون. يعني شنو كنا اختاريت هنا؟ سي لا ليجوند. لا ليجوند فاش دخلت هنا عطانا لي زيليمون ديال الليجوند. Qu'est-ce que je voulais faire avec la légende? Je vais changer les valeurs en quoi? En pourcentage. C'est les étiquettes, hein? Les étiquettes de données. ثم option d'étiquette. كنجي هاد le bouton option d'étiquette ماشي la taille et propriété. ثم كاين عاوتاني لي زيفي اللي غادي نشوفهم من بعد، وثم لو رومبليساج pour cette fois-ci je vais pas utiliser، ولا si je l'utilise اغوم لان شفنا بزاف. دونك غادي نخدم في هاد لي دو، هذا لي زيفي اي لي اوبسيون. alors option d'étiquette، لاحظوا هنا سكيل افيش هو لا فالور. انا ما بغيتش لي فالور، ما بقاوش لي فالور، بغيت انا لي بورسونتاج. فوالا لي بورسونتاج دابا كيبانو. Je vais essayer d'agrandir un petit peu ce que je fais. Donc هنا غادي نكبر واحد شويه على اساس pardon دائما c'est pour visualiser le maximum. ندير لهم كرا فوالا. اللون ما كاينلاش باش نغيرو، ممكن alors قلنا les étiquettes. voilà on est là option d'étiquette. شفنا هنا درنا بورسونتاج، وهنا افيشي لي ليني دي تيكيت. شنو هما هاد لي لين دي تيكيت؟ جو في اسيي دو ديبلاسي هاد لي تيكيت باش نديرها برا. هاد لي لين دي تيكيت هما هادو. سي جو ديكوش ما كيبانوش، سي جو كوش كيبان. بون غادي نخليه هكداك، ولكن غادي نخلي هاد لي تيكيت من الداخل، نحولها للداخل. ثم جو في عاوتاني اكليكي سور لي 3 يعني بوغ سيليكسيون لي 3. الوغ قلنا pourcentage. انا غادي نزيد دابا لو نون دو لا كاتيجوري، المتاجر الكبرى، اكشاش، المكاتب. وثم غادي نحيد لا ليجوند. لا ليجوند باش نحيدها كنجي هنا ليجوند باش ما تبقاش، بغيتها بحال هكذا مثلا. الوغ اوتر شوز، واحد الحاجه ما استعملناهاش في لي زيليمون ديال لي غرافيك جوسكا بريزون. يعني كنهضر على لي غرافيك كنا ديسيني جوسكا بريزون. دونك كاين هنا بالنسبه لي زيليمون دو غرافيك كاين لا زون غرافيك، ولكن كاين عاوتاني واحد لا زون اللي سميتها زون دو تراساج. هادي في هاد الغرافيك جو في اسيي دو موديفي كيلكو زيليمون كيلكو زوبسيون اللي خاص بهاد لا زون دو غرافيك. وهاد لا زون دو غرافيك جو بو لو ديبلاسي à l'intérieur de la zone graphique. يمكن نكبر، يمكن نصغر الى اخره. وفي نفس الوقت جو في اسيي دو ليتيليزي pour quoi faire pour déplacer, pour pivoter ou pour faire tourner. Donc je vais cliquer sur la zone اللي كتسمى la zone de traçage. وهنايا غادي نمشي نشوف la rotation. نشوف la rotation 3D. وهنا كاين rotation X rotation Y ثم en perspective. Voilà la rotation, voilà, perspective. alors تتلاحظوا هنا كما قلت لنا في المقدمه، هذه كتمثل 25%. هذا لا بورسون كتمثل 25%، وهذه كتمثل 15%. شنو الفرق بيناتهم؟ 10%. ولكن كيبان هنايا بان هاد لا بورسيون ديال 25% il est largement plus grand que 15%. وهنا يمكن مثلا ان لوي هنا كان بالنسبه للوي il n'a pas pu، يعني بالنسبه لي انا je ne peux pas estimer la différence. يعني كاين لا ديفيرونس غير 10%، وكتبان بان هذه راه 3 فوا ولا ما عرفتش شحال 3 فوا بلي غروند كو سلا، alors que normalement c'est la différence c'est minime. إلا عاود زدت مثلا، alors إلا عاود زدت pardon عكس comme ça كيمشي 10%.
بحال هكذا عاوتاني كيكون كتلاحظوا بانه سي اونكور بلو بيغ. هذا شي فقط باش نبين لكم بانه سي à éviter d'utiliser ce type de. alors لاحظوا ان من 60% كيبان بانه راه بحال 80% ولا 90%. هاد لا بورسيون اللي هنايا الا ما كنا درنا هاد سي اون با افيشي لي فالور غادي يجي واحد يقول لك اودي هنا راه تقريبا راه 70 ولا 75%، وكيبقى هنا الربع، لان الا فرقنا على 4 نلقى ربما هذا هو الربع. وبالتالي لوي هنا سو ترومب، خصوصا ان سي با لا فغي 3 دي. الناس اللي هما متخصصون ما يمكنش مثلا يكون هاد لا ديستونس تساوي هاد لا ديستونس اللي هنا في الفيرتيكال تساوي هاد لا ديستونس في الفيرتيكال. لا 3 دي نورمالمون راه ماشي هكذاك. واخا هادي غير سميتو كتعطينا l'impression بانه راه كاينه 3 دي. نورمالمون سي با لا 3 دي، لا فغي 3 دي. فوالا لا زون غرافيك. ثم غادي نجي لا سيري. غادي نشوفو l'angle de départ. Angle de départ, voilà, je peux faire comme ça. Voilà l'angle de départ. إلا درت عاوتاني هكذا شوفوا هاد 25% مع 15%، ديما هادي كتولي كبيرة على هادي، وهاد 60% مانتنون سي بوتي. بون واخا هنا كيبان تقريبا راه يلا 50%، يلا شوية فايت 50% شوية. ثم ليكلاتمون كان مثلا جيكلات إلا درت لا سيليكسيون ديال واحد، سينو إلا درت لا سيليكسيون ديال لو تو وكندير إكلاتمون كيمشيو كلهم بحال هكدا. دابا هاد لا بورسيون راه كبير، يعني كتبان تقريبا لهاد 60% بهاد لا بوزيسيون اللي كنشوفو هنا. فوالا دونك اون سكي كونسيرن هاد لي غرافيك سيكتور 3 دي. والهدف ديالي هو باش نستعمل هاد سميتو استعملنا هاد لي زيفي، استعملنا هاد لي زوبسيون دو سيري. لي زيفي راه شفنا فيهم لا 3 دي باردون ماشي فهنا، يعني شفناه فسميتو في لا زون دو تراساج. الوغ كو بالنسبه للسيري ممكن نستعملو هاد لي زيفي ايضا باش نشوفو مثلا باغ اكزومبل نشوفو هاد لو بيزو. ممكن بون الا خدرنا هكذا تلاحظوا هنا في هاد لي زيكستريميتي ولاو غوندي، اولا كنخدم بحال هكذا. الا درنا هكذا غادي نزيد مثلا في لي بوين ربما يبان لينا مزيان، كيبان شويه، كيبان الفرق هنا في لي زيكستريميتي. سينو نقدر ناخدو ان اوتر ما كيبانوش مزيان، ما كيبانوش مزيان. Voilà donc en ce qui concerne le graphique. Maintenant il vous faut seulement de placer les étiquettes à l'endroit voulu. ثم دير واحد l'arrière واحد la couleur d'arrière plan. ثم mettre en évidence les différents éléments. يعني نقدروا نزيدو في la taille des caractères ou les couleurs. Je vous laisse le faire. Je vais passer maintenant aux barres de secteur. Barre de secteur. Utilisez ce type de graphe pour montrer les proportions d'un tout. Bien sûr, là, on a les graphiques en secteur. ثم extraire, lorsque vous voulez extraire certaines valeurs du premier secteur et les combiner dans une barre empilée pour améliorer la lisibilité des petits pourcentages, ou mettre en évidence des valeurs de la barre empilée. Alors هنا وقتاش كنستعملوا هذا النوع؟ ديجا هذا النوع بدا باش نشوفوا de quoi on parle. On parle donc de ce type de graphique اللي كيتسمى barre de secteur. كاينين لي سيكتور وزدنا هنا واحد الديسان اخر اللي فيه
بحال قلنا ليستوغرام بحال ديال ليستوغرام اونبيلي. un histogramme empilé. بحال جمعنا دو graphiques, un graphique secteur et un graphique histogramme empilé. غادي يبان ملي غادي نكليكي في الوسط. ها هو دابا هو هذا. je vais le choisir directement. donc هاد لو graphique وقتاش قلنا كنستعملوه ملي كاين ملي مثلا بغينا نبينو مثلا بغينا نجمعو جوج د الحوايج ولا ثلاثه د الحوايج ونهضروا عليهم ابار، نهضروا ابار، اولا ملي كيكون عندنا دي بروبورسيون صغار. بحال مثلا هنايا المجتمع المدني 2000 المحسنين 2000 هما اللي هنا كاينين هنا. لا بروف باش نعرفوا بانه المجتمع المدني والمحسنين هما اللي كاينين هنايا، لان عاده اش كيدير هاد لو غرافيك كيبدا من الفوق، كيرسم، ثم لي دو ديرنيي كيدير فيهم ان سول بروبورسيون، ثم هاد لا بورسيون كيشرحها باستعمال هاد ليستوغرام اونبيلي. الوغ باش يبان لينا بانه المجتمع المدني والمحسنين هما اللي كاينين، يسوفي باش نضيفو لي زيتيكيت. فوالا لي زيتيكيت، وفي لي زيتيكيت غادي نديرو كيما قلنا اوتر اوبسيون دي زيتيكيت، غادي ندير دي نون، ندير دي بورسونتاج هيا بدل من لي فالور، ثم لي نون دو كاتيجوري. فوالا هانتوما المجتمع المدني والمحسنين. المجتمع المدني هو الاخر وهذا هو سميتو، ثم الاخر هو المحسنون. درنا 3. بغيت نزيد درنا 2، بغيت نزيد 3 نزيد معاهم الشركاء. الوغ جو كليك اون فوا. لاحظوا هنا في هاد لي زوبسيون دو سيري عندنا هاد 2 فالور دو سكوند تاع سي 2، نديرو 3. فوالا ندير اونطري، انا زاد لينا ان تروازيام. غادي نبدل لا كولور ديال هاد لا بروبورسيون باش يبان شنو كاين فيها. رومبليساج، لا كولور ندير ليها بوركوا با هكذا، ثم ايضا هذه ايضا غادي نبدل لها واحد لا كولور غير باش الهدف باش تبان شويه وصافي. ايضا هذه une autre couleur comme ça، ثم ايضا هذه une autre couleur اللي ما كايناش نديرو هذه كذا. دونك سا بون سي بون، هنا غير باش يبانو فقط. دونك جو في agrandir un petit peu. Voilà. Alors donc شفنا comment ajouter ou comment augmenter le nombre d'éléments اللي تنرسموهم على شكل ليستوغرام اونبيلي، وكنجمعوهم في واحد لا بورسيون، زدنا ولا نقصنا. لا ميزون باج ممكن عاوتاني نخدمو بهاد لي زيفي. l'effet 3D مثلا je peux utiliser هاد l'effet. فوالا هنا كيبان مزيان هاد l'effet 3D. فوالا ممكن نختارو بحال هاك الشكل. فوالا donc pour les séparer je dois cliquer دايما ملي pour sélectionner le tout il faut cliquer à l'extérieur et puis vous cliquez sur alors sur la série, sinon vous choisissez donc من هنا. alors هنا في هاد les options de série ممكن هنا في l'éclatement je peux éclater un petit peu. voilà c'est pourcent 10%. la largeur ديال l'intervalle بين les deux dessins كنتحكموا فيه هنايا. voilà كنزيدو كنقصو. la hauteur la taille du second la hauteur بغيتو تكبر وبغيتو تصغر على حساب بغيتو. ولا تلاحظوا بانه راه على حساب هاد لا طاي عاوتاني اون مي لاكسون سور لان و لوطر. الا بغينا نقولو نيغليجيو يمكن ندير بحال هاد الشكل هكذا. بور نيغليجي هاد لي فالور راه كنقدر نديرو بحال هكذا. بور لي ميتر اون فالور باش نقولو بانه سي امبورطون donc bien sûr là si on fait comme ça.
Et voilà, donc là, vous pouvez les mettre en forme à l'hsab les besoins d'IRCOM. Vous pouvez utiliser les options, les effets, les couleurs, etc. Voilà donc en ce qui concerne les barres de secteur. Je passe maintenant aux anneaux. Les anneaux, les secteurs, hein, c'est la même chose. Sauf que là, on utilise ce type de graphique pour, bien sûr, pour montrer les proportions d'un taux, et on les utilise à la place d'un graphique à secteur quand plusieurs séries sont liées à une somme plus importante. Alors là, j'ai deux séries de données. Alors, mais quand on a des deux séries de données, je ne peux pas utiliser un secteur, par exemple, 3D. Je dois donc passer par les anneaux. Les anneaux. Alors, pour les tracer, c'est très simple. Insérer anneau. Voilà. Donc, j'ai des anneaux. Donc, on a la mise en forme des anneaux. Bon. On a deux anneaux. Un anneau pour chaque série. Hein. هنا المساهمات النقدية شوفوا جو ديبلاس هنا السيري كوا مساهمات عينية ثم هذه مساهمات نقدية لأن عينية هي الأولى ونقدية هي الثانية هذه عينية وهذه نقدية. Alors je vais essayer d'augmenter l'épaisseur ديال هاد il suffit de cliquer sur l'un et de passer donc les options de série. Alors, donc l'épaisseur, pardon, l'éclatement, pardon, la taille au centre, باش ما كنقص كتكبر هاد la taille au centre. في نفس الوقت بالنسبة سميتو الدوران نقدر ندور ندير une rotation على حساب ce que je veux. Alors qu'est-ce qu'il y a encore? Donc on a l'éclatement. Bon, je peux éclater les deux بحال هكذا. نزيد واحد شوية يعني غير في واحد l'élément. نقدر مثلا un autre élément je peux l'éclater et le décrocher des autres, hein, le décrocher des autres. Alors pour mettre la légende, bon bien sûr vous pouvez ajouter les étiquettes comme ça, sinon des pourcentages donc les valeurs ما كيتستعملوش بزاف. Je vais un petit agrandir شوية. و bien sûr ممكن تستعملوا الأسماء يعني في donc les étiquettes هنايا étiquette nom de la catégorie آخرون جمعية أولياء التلاميذ je peux la placer à l'extérieur نفس الشيء جمعية راه بهذا اللون أزرق الجماعة الحضرية بهذا اللون هي هنايا وهي هنايا بنفس اللون إلى آخره. Donc هنا je vous laisse donc mettre en forme سواء بالنسبة يتعلق بالاريغ بلان أو لا taille دي سميتو ولا le texte à écrire ici la légende vous pouvez la mettre en forme. Donc je vous remercie donc à la prochaine vidéo Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.